ابو الليث ابوس ايدك ابوس عيونك، قلبي محروم من جوا، بدي اسالك من الاخير اخوي. لك اسال يا زلمة. انت منين جبت مصرياتك وشركاتك واموالك؟ قل لي، مع انه بعرفك انت ما كان عندك شيء. لك قصة طويلة لك محمد. لك احكي لي يا ابوس عيونك. يا سيدي احكي لك، بس وعدني ما بتجيب سيره لحدا. لا لا يا ابو شريك، سرك كبير. هذا يا سيدي مثل ما بتعرف انت عندي هذا البيت الجربان. مزبوط. سمته جبت 100 دلال ودلال دفعوني 250 ألف سوري. حلو. قلت يا ولد بيع وهج على اوروبا، فيها شغل اوروبا. بعنا هالبيت ورحت حجزت، اجتني فيزا على امريكا. سمعت قال بامريكا في شغل والمصاري والأراضي. مزبوط. عملت حالي وطلعت على امريكا، صرت بامريكا يوم يومين ثلاثة ما في شغل، لك ما في مصاري في الاراضي، لك ما في، لك 3 ايام ما بجيبتي ليرة، جوعان 3 ايام مالي اكل. ايه. المهم انا ماشي هيك في حارة ما اشوف لا الا شبك هيك ورا قصر ابيض. قصر ابيض؟ لك ايه، طلع قصر اوباما. اوباما؟ شطيت من ورا السياج هيك، بلشت اكل بالحشيش. ايه. من جوعي بلشت اكل بالحشيش يا اخي. ايه. المهم انا عم باكل بالحشيش، اشوف لك واحد حط المسدس علي، طلعت فيه قال لي come here، يعني انطلق من هنا تعال. الله حييك. استرا اختك قال لي بدي ارجع على سوريا، ما عم بفهم عليك، اخذني. ايوه. فوتني بالغرفة، لعمى اطلع مكتب ضخم، ورا مين قاعد يا حزرخ؟ اوباما. اوباما؟ لك ايه اوباما. ايه. طلعت، المهم صار يحكي معي انجليزي ما فهمت، قلت له اخي ترجمان ترجمان، جيبوا لي ترجمان ما بفهم. جاب لي ترجمان، قال لي شو قصتك؟ قلت له قصتي 1 2 3، كيف بعت البيت وكيف اجيت لهون وكيف جعت وما معي مصاري وشطيت عم باكل بالحشيش. حلو. ما اشوف الا اوباما مسك لك الورق، عمل لك اول شخطه، ثاني شخطه، ثالث شخطه، قال لي امسك. قلت له للمترجم هي ticket طيارة؟ قال لي لا، هي بتروح على البنك مشان تاخذ اجار الطيارة. حلو. قلنا حلو منيحة، رحنا لهنيك على البنك، لعمى ما اشوف الا عم بيعدوا عم بيعدوا عم بيعدوا، حطوا قدامي $1,000,000. شقد؟ $1,000,000. ايه. قلنا منيح، رجعت لهون على سوريا، اشتريت هالشركات وهالسيارات هالبيوت هالاملاك اللي شايفهم عندي. لك ابوس دقنك، بدك شو بالليث؟ عندي مشوار، لك عندي مشوار بعدين. سلام سلام سلام. قدامي ولا قرد؟ داخل على عرضك يا سيدي. قدامي ولا؟ داخل على عرضك. جا سيادة الرئيس، الكل باستعداد. تفضل سيادة الرئيس. احترامي سيادة الرئيس. احترامي سيادة الرئيس. هالكلب هذا شو ما يسوي القصر الجمهوري يعني؟ شو ما تسوي له؟ يا سيدي داخل عرضك يا سيدي، انا من حلب يا سيدي. ولك من حلب شو جابك لهون عندي؟ يا سيدي ما معي، لا معي مصاري ولا شيء يا سيدي، كان عندي تلفزيون حقه 300 ليرة يا سيدي وبعته وقلت اسافر على اوروبا يا سيدي، بس ما كفوا المصاري يا سيدي، رحت على الباصات ما لقوا لي غير حجز على الشام يا سيدي ب 300 ورقة يا سيدي، وجيت على الشام يا سيدي، صار لي 3 ايام والجوع كافر يا سيدي، جعت يا سيدي، ومشيت كنت مشيت بشارع وشفت قصر الجمهورية يا سيدي، وطفيت صرت اكل حشيش يا سيدي، الجوع كافر يا سيدي. ولك سوري ما تاكل حشيش ولا؟ لك الجوع كافر يا سيدي. اعطيني الورقة والقلم يا ابني. تفضل سيادة الرئيس. ليك ولا جحش؟ فكوا خليه يروح. الله يخلينا اياك يا سيدي، الله يعدنا عليك، الله يديمكم فوق راسنا يا سيدي، الله يخليكم يا سيدي. يلا. لك اخذته اخذته اخذته، لك لك انا اخذته نفس انت شلون اخذت الشيك؟ لك رحت على امريكا؟ لك ايه، لك مو على امريكا، لك رحت على الشام. على الشام؟ لك ايه، لك خذ انا ما بعرف اقرا، اخذته. لك هذا مو شيك. لك شو؟ لك هذا انك ترعى بكل سوريا ما حدا يحكي معك يا جحش. لك.